بمشاركة الوزير الأول عبد الملك سلال ممثلا لرئيس الجمهورية. قمة الإليزيه حول السلم والأمن في إفريقيا تختتم بالتأكيد على ضرورة التنسيق المشترك لمواجهة التحديات الأمنية والتعاون الإقليمي في صلب المحادثات الثنائية. يلتقي الجالية الوطنية بفرنسا ويبرز التسهيلات المسخرة لصالح المستثمرين من أفراد الجالية والتكفل بانشغالاتهم. عصرنة تجهيزات البث الإذاعي والتلفزي يؤكد وزير الاتصال لتلبية احتياجات المواطن في مناطق جنوب البلاد. استشهاد فتى فلسطيني في 14 من العمر برصاص الاحتلال الإسرائيلي برام الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا بكم. ممثلا لرئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة شارك الوزير الأول عبد الملك سلال في قمة الإليزيه حول السلم والأمن في إفريقيا التي اختتمت بالتأكيد على ضرورة التنسيق المشترك لمواجهة التحديات الأمنية، كما أجمع المشاركون على تطوير القدرات الإفريقية للتعامل مع الأزمات. مفادة التلفزيون إلى باريس، اسمها النمني. بعد يومين من جلسات النقاش المغلقة اختتمت قمة باريس حول الأمن والسلم في إفريقيا أشغالها، وفي البيان الختامي إجماع على أهمية تطوير القدرات الإفريقية للتعامل مع الأزمات، كما دعا المشاركون إلى دعم بيئة دولية واسعة لزيادة تمويل عمليات السلام في إفريقيا. قمة ناجحة، وهي ناجحة على اعتبار أنها إسهام في تعبئة المجموعة الدولية وفي دعم المجهود الإفريقي الذي أيده الجميع، على اعتبار أن هذا المجهود يتمتع بالمشروعية اللازمة ويتمتع كذلك بدعم إفريقي واسع. التوصيات التي عكست الرؤية الجزائرية في تسوية مسائل الأمن والسلم في إفريقيا. والجزائر عنصر فاعل في الاتحاد الإفريقي وفي وضع السياسات في الاتحاد الإفريقي، فهذه الرؤى كاملة أخذت بعين الاعتبار. المجتمعون أكدوا أيضا على أهمية إيلاء الاهتمام لمسألة الفضاءات الحدودية وأمن الحدود، وخاصة في منطقة الساحل والصحراء التي باتت عرضة للتهديدات الأمنية. وعلى هامش قمة الإليزيه حول السلم والأمن في إفريقيا استقبل أمس الوزير الأول عبد الملك سلال من قبل الرئيس التونسي محمد منصف المرزوقي بإقامته بالعاصمة الفرنسية باريس. وقد حضر اللقاء الوزير المنتدب المكلف بالشؤون المغاربية والإفريقية عبد المجيد بوقرع ووزير الخارجية التونسي عثمان الجرندي. قدمت للرئيس تحية زميله الرئيس عبد العزيز بوتفليقة، وكذلك عاود تأكدت مرة أخرى أن الجزائر متفتحة لأي شيء في تونس. احنا من جانب هذا احنا ما ندخل في أمور تونس باش الأمر يكون واضح نهائيا، ولكن أي حل في تونس احنا نساندوه. وتفاهمنا كذلك إن شاء الله إن من آخر الشهر نجمع اللجنة الكبرى المشتركة ما بين تونس والجزائر، هكذا نزيد نواصل العمل، وبالتأكيد أن العلاقة جد حسنة بين البلدين. فتكلمنا على الأمور الأمنية ما يخفاش فيه مشاكل، ففيه تعاون حقيقي ما بين زوج دول. وأنا شخصيا راح نتنقل إلى ليبيا في آخر الشهر إن شاء الله، ونزيد نأكد مع الإخوة الليبيين كيف ننسق أمورنا باش نتحكم في الأمن في المنطقة، لأن بدون استقرار غير ممكن يكون أي تطور في المنطقة. نقاط المدرجة في جدول أعمال القمة هذه الحالية في باريس، قمة الأمن والسلم في أفريقيا. ثم من حيث العلاقات الثنائية وجه السيد الرئيس دعوة إلى السيد رئيس الحكومة لزيارة تونس في أقرب الوقت، وتم التطرق كذلك إلى مختلف مجالات التعاون وانعقاد مختلف اللجان القطاعية حتى يعني تكون الزيارة
مناسبة لانعقاد اللجنة الكبرى بين تونس والجزائر. التنسيق الأمني هو تنسيق جيد جدا ومتواصل، وتنسيق يومي ميداني بين مختلف القطاعات الأمنية العسكرية والأمن، ومن حيث كذلك تبادل المعلومات الآنية حول الأوضاع على المناطق الحدودية. ويجب أن نقول أن هذا التنسيق تنسيق محكم وتنسيق جيد، وقد أتى بالعديد من النتائج الإيجابية. كما استقبل سلال من قبل الرئيس الموريتاني محمد ولد عبد العزيز، وقد حضر اللقاء الذي جرى بمركز المحاضرات الوزاري بالعاصمة باريس وزير الشؤون الخارجية رمضان العمامرة ووزير الشؤون الخارجية الموريتاني أحمد ولتكتي. عبد الملك سلال استقبل أيضا من قبل رئيس النيجر محمد إيسوفو بمركز المحاضرات الوزاري بالعاصمة الفرنسية باريس. اللقاء حضره وزير الشؤون الخارجية رمضان العمامرة. هذا وكان الوزير الأول عبد الملك سلال قد أجرى أول أمس بباريس محادثات مع رئيس تشادي إدريس ديبي تناولت المسائل ذات الاهتمام المشترك والوضع الأمني في المنطقة وضرورة تعزيز التشاور بين الجزائر وانجمنا في هذا المجال، وكذا سبل تعزيز المبادلات الاقتصادية أكثر فأكثر. الوزير الأول كان له لقاء بمقر الأكاديمية الدبلوماسية الدولية بباريس مع ممثلي جاليتنا الوطنية حيث استمع رفقة وزير الشؤون الخارجية رمضان العمامرة إلى مختلف الانشغالات التي عبرت عنها مختلف فعاليات وممثلي جاليتنا بفرنسا. اسمها المؤمني. بعد أن نقل تحيات رئيس الجمهورية إلى أعضاء الجالية الجزائرية، تحدث الوزير الأول مطولا حول مكاسب الجزائر خلال السنوات الأخيرة وعن الاستقرار الاقتصادي والاجتماعي الذي تنعم به اليوم. Le pays, quoi que l'on dise, traverse une zone de stabilité, tant politique qu'économique. Le pays évolue. Tout ceci est l'œuvre d'un homme. Je ne le dis pas parce que c'est mon chef, je le dis parce que je l'ai côtoyé et j'ai vu comment le pays a évolué ces dernières années. C'est le travail effectif du président Bouteflika qui a réussi, ne l'oubliez jamais, qui a réussi la réconciliation nationale. Qui a réussi la réconciliation nationale au moment où on était à près de 200 000 morts. Au moment où le meilleur des Algériens ne pouvait pas rester dehors à partir de 18h, 19h. J'étais ministre de l'Intérieur à l'époque. Donc j'étais au front. Je savais qu'est-ce qui se passait. Je combattais le terrorisme. Mais cette politique de réconciliation nationale, elle a eu ses effets. Et tout ce qui a été fait par cet homme. Je ne suis pas venu faire sa campagne électorale. S'il faut la faire à un autre moment, on la fera à un autre moment. Mais tout simplement, à titre de reconnaissance, il faut reconnaître à celui qui a fait beaucoup pour ce pays, il faut lui reconnaître ce qu'il a fait. للجالية دور كبير تلعبه في التنمية وفي تطور الجزائر، قال الوزير الأول الذي أصغى باهتمام كبير لجملة الانشغالات المطروحة. Moi, ma question, Monsieur le Premier ministre, comment le gouvernement algérien va pouvoir enfin aider ces jeunes dans les quartiers qui aujourd'hui, plus que jamais, sont des vecteurs de la création d'entreprises? Quel rôle vous pouvez jouer pour faciliter un peu cette mobilisation des compétences au service de l'Algérie, pour que ça devienne, qu'on passe du stade de la volonté au stade de la concrétisation. Merci. وفي رده أكد الوزير الأول على الإرادة القوية التي تحظو الحكومة لتسوية كل المسائل العالقة. Sachez que nous ferons tout pour vous aider, nous ferons tout pour améliorer la situation là où c'est possible. Je sais qu'il y a des problèmes encore d'Air Algérie, qu'il y a des problèmes de transfert de corps, qu'il y a quelques difficultés. J'ai ramené le directeur général d'Air Algérie ici, j'ai ramené le directeur de la société algérienne. Nous essaierons de faire ce qu'on peut, mais sachez, comprenez tout simplement, et je vous le dis en toute humilité, que la volonté existe. Qu'il y a parce que
votre bonheur, c'est notre bonheur. Je vous le dis du plus profond de mon cœur, je n'attends rien de vous, vous n'attendez rien de moi. Il faut qu'on soit ensemble, il faut qu'on avance ensemble. الوزير الأول عبد الملك سلال وبالمناسبة تحدث عن العلاقات الجزائرية الفرنسية مثمنا صورة الجزائر خارجيا. Moi, je n'ai aucun complexe. Je l'ai dit aux Français, je n'ai pas de problème avec la France. Notre histoire, personne ne peut nous l'enlever. Nous avons eu une révolution, une vraie révolution. Les Algériens ont subi beaucoup de choses avant 1962. Nous avons été l'un des peuples qui a énormément souffert du colonialisme. Nous avons payé un pays très cher, un prix très cher. On ne peut qu'être très heureux de notre passé. C'est un passé que nous défendrons, c'est un passé qui nous est acquis, c'est la fierté de l'Algérie. Je circule avec mon ami Salah Mamara, qui est notre ministre des Affaires étrangères, au niveau de toutes les institutions internationales, c'est toujours la tête haute. Toujours. Toujours la tête haute. Ma visite à Paris ici, je le reconnais, le gouvernement français, je ne suis pas président de la République, je suis Premier ministre, mais alhamdoulilah, j'ai eu tous les honneurs. Enfin, ce n'est pas moi, c'était votre pays. Pourquoi je vous dis cela? On a eu à le dire depuis surtout la visite du président Hollande en Algérie, où il y a eu beaucoup de crispation. Notre passé, notre histoire, elle est là. C'est la fierté de l'Algérie, c'est la fierté de toutes les Algériens et les Algériennes. Mais nous considérons que nous avons un pays à développer, que nous avons un voisin où il y a beaucoup de nos sœurs et de nos frères qui font partie, eux sont eux, nous sommes nous, mais eux sont nous et nous sommes eux. الوزير الأول عبد الملك سلال جدد موقف الجزائر بعدم التدخل خارج حدود الوطن. Même sur le plan de la sécurité intérieure du pays, ou bien du terrorisme, etc. Bon, il y a quelques résidus à gauche à droite, personne ne peut en disconvenir. Et je vous le dis, nous vivons dans une zone extrêmement perturbée, difficilement maîtrisable. Tout le monde nous demande, envoyez votre armée pour aider au Mali, pour aider en Libye, pour aider. Notre réponse a été toujours claire, nette. Nous avons une idéologie, nous avons une constitution qui précise qu'aucun soldat algérien ne doit aller en dehors des frontières. C'est une idéologie, c'est une position doctrinale, c'est prescrit par la Constitution au niveau de son article 28, mais c'est surtout pour défendre le pays. C'est surtout pour défendre le pays, pour rester vigilant, parce que je vous le dis, le phénomène du terrorisme international et du crime transnational, particulièrement lié à la drogue, n'est pas du tout près de s'arrêter au niveau de toute la sous-région et de la région, et notamment au niveau du Sahel. D'ailleurs, c'est pour cela qu'on est aujourd'hui ici. هذا وشارك الوزير المنتدب المكلف بالشؤون المغربية والإفريقية عبد المجيد بوقرة في الحفل الرمزي الذي أقيم بباريس بمناسبة الذكرى 50 لتأسيس جمعية الصداقة الفرنسية الجزائرية التي ترأسها الوزير السابق جان بيير شوفينمان. Un honneur et un privilège à la fois que d'être ici parmi cette association qui regroupe un grand nombre d'amis français qui n'ont pas manqué d'œuvrer depuis de nombreuses années au renforcement des relations entre l'Algérie et la France dans tous les domaines. Ils ont pu de ce fait jouer un grand rôle à la fois dans les moments
heureux dans les moments plus difficiles, mettant chaque fois leur énergie au service de la promotion de ces bonnes relations entre l'Algérie et la France. Et je dois dire que c'est un hommage unanime qu'on leur rend. Et le fait d'être ici marque aussi cet hommage. إلى موضوع آخر الآن، وعلى هامش الزيارة التي قادته إلى ولاية بشار، نشط وزير الاتصال عبد القادر مساهل ندوة صحفية جمعته بممثلي مختلف وسائل الإعلام الوطنية، حيث أكد القفزة النوعية التي سيشهدها قطاع السمعي البصري في التحول الكلي من النظام التمثلي إلى النظام الرقمي. رشيدة بن عياد. في البداية أعطى السيد الوزير صورة شاملة عن واقع ومشاريع القطاع عبر كل ولايات الجنوب الغربي في إطار سياسة الدولة لتقريب الإعلام من المواطن والأنموذج مطبعة بشار الجديدة ذات المواصفات التقنية العالية. وهذا الإنجاز يدخل في إطار برنامج فخامة رئيس الجمهورية. كما تعلمون في البرنامج الخماسي فيه غلاف مالي هام لإنجاز هذه المطبعات في التراب الوطني بالخصوص في الجنوب. يعني الهدف من هذا هو سياسة كذلك جوارية، وبرنامج TDA وبرنامج طموح ما عنديش رقم دقة ولكن يفوت 100 مليار دينار لتغطية حاجيات هذا الوسيلة كما قلت، حتى نسمح لكل جزائري وجزائرية أن تصل إليه الصورة والصوت. السيد عبد القادر مساهل أكد كذلك على الدور الجواري لوسائل الإعلام الوطنية. إذاعة جوارية تفتح أبوابها يوميا في إطار حوار دائم، والحمد لله يعني إذاعة ولا مقر تلفزيون يعمل بوسائل حديثة وعندهم إمكانيات بالنسبة للإنتاج. تدخلات الصحفيين تناولت عديد القضايا أجاب عنها وزير القطاع، مشيرا إلى أهمية قانون السمع البصري والإشهار وصبر الآراء، إضافة إلى التجهيز والتكوين، ليؤكد في النهاية أن حرفية الصحفي تشكل الفارق الحقيقي في معالجة جميع القضايا. دوليا، وفي الشأن الفلسطيني، استشهد أمس فتى يبلغ من العمر 14 سنة متأثرا برصاص الجيش الإسرائيلي في الضفة الغربية. الشاهد من سكان مخيم الجلزون للاجئين بمدينة رام الله الفلسطينية. ومن جهة أخرى، حث أمس وزير الخارجية الأمريكي جون كيري خلال زيارته إلى الأراضي المحتلة على مد محادثات السلام بين الفلسطينيين وإسرائيل إلى فترة ما بعد الإطار الزمني المحدد، وهي 9 أشهر لتجنب فشل المحتمل. في الرياضة، وفيما يخص أخبار المنتخب الوطني، أعلنت الاتحادية الدولية لكرة القدم أمس عن تغيير توقيت لقاء كوريا الجنوبية الجزائر المقرر يوم 22 جوان ببورتو ألغيري بالبرازيل من الساعة 5 بتوقيت الجزائر إلى الساعة 8 ليلا بتوقيت الجزائر. ويأتي هذا التعديل مراعاة للظروف المناخية. كما أعلنت الاتحادية الجزائرية لكرة القدم أن المنتخب الوطني سيحضر للمونديال بإجراء 3 مباريات ودية ضد منتخبات من القارات الثلاث، آسيا، أوروبا وأمريكا اللاتينية. هذا وستكون المباراة الأولى يوم 5 مارس 2014. ختام نشرتنا من قاعة بن زيدون بالعاصمة، حيث تتواصل فعاليات المهرجان الوطني للصنعة في طبعته السابعة بمشاركة متميزة للجمعية الأندلسية التي أطربت مسامع الجمهور العاشق للفن الأندلسي. يوسف تافر. جمعية الجنادية من بوفاريك أبدعت كعادتها في كل حفلاتها، وقدمت نبت الحسين بتحكم كبير في الآلات والأداء. النوبة
عندها واحد 3 موا ملي رانا نوجدوا فيها. دونك الحمد لله لحقنا الهدف تاعنا، وان شاء الله كما نقولوا مع النتيجه هي الجواب تاع البوبليك وتاع الجوري. القيصرية الشرشلية هي الأخرى قدمت نوبة الحسين مستعيدة مجد سنواتها وإرث شيوخها. إن شاء الله تكون مشاركة فعالة، وهكذا نكونوا في مستوى طموح التلاميذ اليوم اللي جبناهم معنا. ما ننسوش بلي التلاميذ كاع يطمحوا في جائزة. هو العد التنازلي لمهرجان صنعاء في طبعة سابعة تعد بالأصوات الجميلة والأداء الأندلسي الراقي. وبذا نصل إلى ختام نشرتنا. شكرا لكم على متابعتها. ألقاكم غدا بحول الله. ليلة سعيدة وأمنية.